مرحبا بكم في قناتكم ماروك نيوز. إليكم أبرز العناوين. بشرى للمتقاعدين، الحكومة تقر إعفاء ضريبيا شاملا على المعاشات بحلول 2026. قبل ما نبداو في التفاصيل ما تنسوش الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو باش توصلوا بأي جديد. استجابة لمطلب اجتماعي طويل الأمد في المملكة، وافقت الحكومة المغربية على تعديلات قدمتها فرق الأغلبية والاتحاد العام لمقاولة المغرب تهدف إلى إعفاء المعاشات والإيرادات العمرية المدفوعة ضمن أنظمة التقاعد الأساسي من الضريبة على الدخل بشكل كامل. وصرح فوزي القجع أن هذا الإجراء سيتم على مرحلتين: تطبيق إعفاء بنسبة 50% في سنة 2025 ثم إعفاء كامل اعتبارا من سنة 2026. قدمت فرق الأغلبية تعديلا على المادة 57 من المدونة العامة للضرائب يقضي بالإعفاء الكلي للمعاشات ضمن أنظمة التقاعد الأساسي مع استثناء تلك المدفوعة في إطار أنظمة التقاعد التكميلي. كما تضمن التعديل إجراء انتقاليا ينص على تخفيض بنسبة 50% من الضريبة المستحقة على هذه المعاشات خلال سنة 2025 قبل الإعفاء الكامل المقرر لسنة 2026. من جانبه اقترح فريق الاتحاد العام لمقاولة المغرب نفس الإجراء مع التأكيد على تخفيض الضريبة المستحقة بنسبة 50% خلال سنة 2025 كخطوة أولى، وهو ما لقي موافقة الوزير المنتدب المكلف بالميزانية ضمن صيغة اللجنة. وأشار القجع إلى أن مراجعة الضريبة على الدخل سواء للمتقاعدين أو الأجراء ستكلف الدولة حوالي 10 مليارات درهم، لكنها تعد خطوة ضرورية لدعم الفئات المعنية. وخلال اجتماع لجنة المالية والتخطيط والتنمية الاقتصادية عبر المستشار البرلماني خالد السطي وعدد من البرلمانيين عن شكرهم للحكومة على الاستجابة لهذا المطلب الذي ظل موضوعا للمرافعة لسنوات. وعلق السطي قائلا: هذا الإجراء منصف لفئة تواجه تحديات كبيرة